This is Afghanistan. Alexander the Great tried to conquer this country, then Genghis Khan, then the British, then the Russia, now America. But Afghan people fight hard, they never be defeated. Ancient enemy make prayer about these people. Do you wish to hear? Very good. It says, may God deliver us from the venom of the cobra, teeth of the tiger, and the vengeance of the Afghans. خبري عن أسود الحرب وأهل النزال من لواء الفتح ذي شبت على الرف نارا. خبريهم عن ميادين الشرف والقتال. يوم خاضل وغاب اختارها ما يبالي. كبد الرافضي في الحرب أكبر خسارة. تعرفه أرض صاد سهلها والجبال. كل الأحرار فيها استبشرت بانتصارا. كل الأحرار كلهم استبشروا بانتصارا. خبري يا ميادين الشرف والقتال من شوامخ سقملة وسط وادي جبارا. خبري عن أسود الحرب وأهل النزال من لواء الفتح ذي شبت على الرأس.